أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في تصحيح الفرض الثاني الأولى بكالوريا علوم المتعلق بجزء من الأوساط الرسوبية والجزء الثاني بالاستراتيغرافية. غنبداو بالتمرين الأول. Le document ci-contre représente deux colonnes stratigraphiques réalisées dans deux zones XY d'une région donnée. Donc كتشوفوا هذا هو لا كولون X، هذه لا كولون Y. اوكي دونك غادي نشوفوا لا كيستيون الاولى. établir la corrélation chronologique entre strate 2 de la zone X et strate 6 de la zone Y. Justifiez votre réponse. Donc غنمشيو ل strate 2 هي de la zone X, strate 6 de la zone Y. وغنلاحظوا دونك شوفوا ان لا باز الاساس ديال سترات 2 هو 3 وهنايا 7، وكنلاحظوا بانهم كيتكونوا كلهم من ماغن بلونش او السجل الابيض. الا غنشوفوا لو سومي حتى هو ميم سترات، عندي هنايا كيلس كالكير وعندي حتى هنايا كيلس. دونك شنو غيجي في بالي؟ غيجي في بالي برينسيپ دو كونتينيتي. شنو تيقول برينسيپ دو كونتينيتي؟ ميم سترات ميم سي عندنا une différence de facie, elle a le même âge sur toute son étendue, voilà, bchart, à condition qu'il a le même strate en bas et en haut. Donc داكشي اللي غنديرو حتى حنايا غادي نطبقوا هذا المبدا. Alors qu'est-ce qu'on va dire? On observe que le strate 2 de la zone X et strate 6 de la zone Y, limités par la même couche à la base et la même couche au sommet. Donc ils ont le même âge selon le principe de continuité. بالنسبة للسؤال الثاني دائما تعلق بالجزء ديال الاستراتيغرافية. Comment peut-on expliquer la variation de faciès de ces deux strates? شنو هو الفاسيي؟ الفاسيي هي مكونات الصخرية المعدنية وكذلك الفوسيل أو المستحدثات، نوع المستحدثات اللي تلقى في السترات. هنا عندي ان شونجمون دو فاسي في لا زون اكس وفي لا زون Y. شوفوا بيناتهم غير 24 كيلومتر، دونك واحد لا زون اللي هما قريبين من بعضياتهم. دونك تو سامبلومون عندي هنا كالكير مارنو اي مارن بلونش غرانيت. دونك عندي هنايا دونك تيبدا بيان سور لي كوش سيديمونتير كتبدا ليا من المارن بلونش. هنا كنلقى بلي عندي ديجا لارجيل في التحت، من بعد عندي ان ايروزيون، عاد عندي دي بو ديال هاد لي كوش اللي كاينين الفوق. الوغ دونك شنو وقع هنايا؟ علاش عندي ديفيرونس دي سترات؟ تو سامبلومون لان هنايا لي كونديسيون دو سيديمونطاسيون ماشي بحال هنايا، الشروط الترسب ماشي بحال اللي عندي في لا زون اكس، ماشي بحال لي زون واي. دونك داكشي اللي غادي نكتبو تو سامبلومون باسكو nous avons un changement de milieu de sédimentation, c'est-à-dire une diminution du niveau marin qui a permis les dépôts de grès et le calcaire. يعني انخفاض مستوى المياه اللي يمكن ليا من توضع الغري هو الحجر الرملي وكالكير. غننتقلوا السؤال الثاني الثالث. Comment appelle-t-on le contact entre le granit et la marne blanche dans la zone X? نرجعوا السؤال، نرجعوا للفيغور. دونك كونتاكت اونتر المارن بلونش اي لارجيل، هذا الكونتاكت هذا شنو تيتسمى؟ دونك شفتو في الدرس باللي ملي يكون عندي انقطاع ديال الترسب كيتسمى فجوه ستراتيغرافيه، سكون ابيل لاكون ستراتيغرافيك. بقى لي دابا نعرف شنو النوع ديال لاكون. دونك بيسكو عندي هنايا ايروزيون، شوفوا الشكل هنايا ديال لارجيل، دونك غيتسمى ان لاكون ديروزيون. فوالا دونك لا ريبونس elle sera lacune stratigraphique de type érosion parce qu'il y a une disparition des strates، عندي اختفاء واحد الجزء ديال les strates à cause d'une érosion puis la sédimentation repris en laissant en lacune. يعني ترسب يعني بدا من جديد وخلى لي هاد لا لاكون هادي. داكوغ. 4. À quelle ère géologique appartient le strate 6? Justifiez votre réponse. هو هذا strate 6 هو هذا. دونك رجعتوا للدرس، هذا سي اون امونيت
دونك هي سي لير سكوندير. دونك لا جوستيفيكاسيون علاش؟ لان بريزون دو فوسيل ا، هذا راه الشيء غنكتبو في لا ريبونس. دونك غنقولو ار سكوندير. Pourquoi? Parce que nous avons la présence de fossile A. السؤال الثاني: comment appelle-t-on le fossile A et quelle est son caractéristique؟ دونك هذا شنو كنسميوه؟ هذاك من الحلزونيات اللي شفتو في الدرس انه سي اون امونيت. داكوغ. دونك امونيت الكاركتيرستيك ديالها بمعنى واش هي فوسيل ستراتيغرافيك ولا فوسيل دو فاسيي. بطبيعه الحال بما اننا كنستعملوها في لا داتاسيون دونك سي اون فوسيل ستراتيغرافيك، ولي فوسيل ستراتيغرافيك عندهم دي كاركتيرستيك تري بريسيز مهمه جدا. شنو هي؟ اكزيستونس دو كورت ليشيل دو طون جيولوجيك، يعني التواجد ديالها بشكل قصير على مستوى سلم الزمن الجيولوجي، بمعنى تطور ديالها سريع ايفولوسيون رابيد. une grande extension géographique، يعني واحد التواجد جغرافي جد واسع. une grande abondance، يعني واحد التواجد كتير لهاد لي زامونيس. المغرب راه غني بهاد لي زامونيس بزاف، نلقاوهم يعني في بارتو فين ما مشيتو تلقاو لي زامونيس. نمشيو دابا ليكزارسيس 2 اللي عنده علاقه بلي ميليو دو سيديمونطاسيون. دونك بالنسبه لهاد التمرين انا تنعطيه دائما لان مهم كيلخص بطبيعه الحال بعض الاوساط الرسوبيه، وكيلخص ليا لي كاركتيرستيك دو سيدمون، يعني الدرس كله كيجمعوا ليا هنايا اي ديناميزم دو فاكتور دو ترونسبور. السؤال: لو طابلو سويفون بريزون deux exemples de milieux de plutôt trois des exemples de milieux de sédimentation ainsi que les caractéristiques des sédiments et dynamisme et facteurs de transport. Complétez le tableau suivant. دونك الا كنتي فاهم الدرس ومتبع مع البروف بيان سور في جميع الاحوال راه هادشي خاصو يتحفظ، لان ما يمكنش يعني تبقى عاقل 100%. خاصك ضروري تحفظ، لان خاصك ليكسبرسيون، خاصك لي مو اللي غادي توضع في لا ريبونس ديالك. دونك غادي نبداو بميليو ليتورال او وسط ساحلي. دونك كاركتيرستيك دي سيديمون صابل بيان تريي. هادشي شفناه ملي خدمنا على الرمل، ملي درنا ليه ترياج وملي درنا لوبسيرفاسيون افيك لا لوب بينوكولار. شنو بان لينا بلي bien émossilluisant bien trié galé avec des pores، يعني أحجار يعني فيها تقع نتيجة عن الاصطدامات لي شوك. sédiments grossiers d'accord اللي هما لي كوكي صدفات كاسي d'organismes et des coraux. دونك أجزاء من المرجان، الحيز المرجاني والصدفات. هادشي تنلقى على مستوى الرواسب في الساحل. دونك ديناميزم دو فاكتور دو ترونسبور. دونك هذيك لا زون اي توجور اجيتي، ديما فيها الحركه، يعني الماء ديما مخلط. علاش؟ لان عندي لي فاغ، عندي الامواج. دونك par l'effet des vagues transport par l'eau des sédiments détritiques au niveau du littoral vers le plateau continental. دونك هاد الحركه ديال الامواج كتمكن ليا من نقل هاد الرواسب من لا كوت في اتجاه بلاطو كونتينونتال. نمشيو وسط الثاني ميليو ديزيرتيك او وسط صحراوي. صابل بيان كلاسي اي بيان تريي، يعني رمل مرتب جيدا، ترتيب جيد جدا. غران دو كوارتز غوما، يعني حبات المرو يعني دائريه وغير لامعه. غالي ا بليزيور فاسيت، احجار اللي عندها مجموعه ديال الاوجه. علاش؟ اني عندي تغير في اتجاه الرياح. هادشي اللي غادي نشوفو فاكتور دو ترونسبور. لا فيتيس دو فون اي سا ديريكسيون اني ديريكسيونيل او بي ديريكسيونيل، يعني اما تيكون احادي الاتجاه ولا عنده يعني اتجاهات متعدده. لا كونتيتي دو سابل ترونسبورتي انسي كو لا بريزونس دو سيغتان اوبستاكل sont des facteurs qui interviennent dans la formation des accumulations comme les rides et les dunes. طبيعة الحال لأن في وسط صحراوي تيكون عندي وسط محلول، يعني ما تيكونش الأشجار بزاف، ما تيكونش لي زوبستاكل اللي هما الحواجز كثيرة. دونك أي حاجز صغير، أحجار كانت ولا كان جزء من نبتة ميتة ولا، فهو تيمكن من أنها تبدا ليا ترسب تلك الكتبان الرملية. نمشيو
les cours d'eau والمجاري المائية. Un granoclassement qu'on peut le trouver le long de rivières. Donc granoclassement اللي هو ترتيب ديال الرواسب على طول النهر. Il s'agit d'un granoclassement horizontal. Donc تيكون granoclassement يعني واحد الترتيب اللي هو يا افقي، كما انه يقدر يكون ترتيب عمودي. دائما الترتيب شنو تيكون فيه؟ بلوك، حجر كبيره، غالي، الرمل، صابل، وانفان تيكون عندي لاغجيل. علاش؟ لان من المقدمه للمؤخره ديال النهر، المقدمه تيكون فيه النهر قوي جدا، يعني عندي لا فورس لا فيتيس دو كورون كتكون كبيره. دونك سا بيرمي دو ترونسبورتي دي بارتيكول ديتريتيك اللي هي كبيره. داكور، كل ما غاديين حنا كل ما كينقص لا فيتيس اي لا فورس، وبالتالي كيتوضعوا لي زوتر سيديمون. داكور، حتى ملي كيوقف نهائيا الجريان ديال الماء عاد كيتوضع ليا في الاخير لاغجيل، لانه الحبات ديالو رقيقه جدا دقيقه، وخاصها يكون الماء هادئ وراكد باش انه يترسب. Dynamisme et facteur de transport. Le transport des sédiments dans un cours d'eau dépend de la vitesse du courant d'eau qui dépend du débit et de la pente. Donc نقل الرواسب في مجرى مائي يعني هو عنده علاقه بطبيعه الحال كما قلت لكم بسرعه التيار وبالقوه ديالو. يعني القوه هي الديبي يعني الصبيب، ولا بونت اللي هي انحدار. كل ما كان الانحدار كبير كل ما كانت سرعه المياه كبيره وقوه المياه كبيره. انسي دو لامون فيغ لافال يعني من المقدمه ديال في اتجاه مؤخره ديال الواد. on va trouver des sédiments de taille décroissante يعني الحجم ديال الرواسب كيكون يعني تناقصي، يعني كنبداو من الكبير وحنا غاديين حتى كنلقاو في الاخير الصابل الارجيل في لافال دو لا ريفيير. دائما غادي نمشي لتمرين اخر عنده علاقه بلي فاكتور les facteurs de transport, relation entre la vitesse et la taille des particules. On va dire ce qu'on appelle le diagramme de Hillstrom. Voilà, donc هذا كلكم شفتوا في الدرس اللي فيه les trois comportements: érosion, transport, sédimentation. D'accord? Donc السؤال الأول: parmi les affirmations suivantes, choisis là où les réponses exactes. Lorsque l'eau circule à une vitesse de 1 mètre par seconde, d'accord, donc هنا عندي diamètre des particules والفوق عندي vitesse, d'accord, centimètre par seconde. Une particule de 1 mm I اولا A érodé, B transporté, C sédimenté. donc غادي نرجعوا particule 1 mètre par seconde. Voilà, 1 mètre par seconde. هي donc la vitesse 1 mètre par seconde. ها هو 1 mètre par seconde. غادي نديرو الاسقاط. دونك حنا اش تنقلبوا lorsque l'eau circule à une vitesse particule de 1 mm et ها هي 1 mm. ها هي 1 mm. دونك غادي نديرو الاسقاط. ها هي 1 مليمتر par seconde et 1 mm. ها هي غندير نقطه هنايا. دونك غادي تكون البارتيكول va être sédimentée. داو الجواب الصحيح هو السي. هذا ساهل، هذا الدياغرام دو هيلسترون فقط كنديرو غير الاسقاط وتنخرجوا الاجوبه تو سامبلومون. نمشيو للسؤال الاخر. une particule de 0,1 mm de diamètre est transportée uniquement par l'eau circulant à. donc غادي نشوفوا هنا 0,1 mm. une particule de 0,1 mm ها هي 0,1 mm de diamètre est transportée uniquement يعني غادي خصنا تكون عندي في هذا المجال. دونك امتى كترونسبورطا؟ دونك الا درنا الاسقاط كيبدا عندي من 1 حتى ل 10. مشينا ل 100 لا غادي نلقاو ايروزيون. دونك عندي الجواب الصحيح هو 1 و 10. دونك الجواب A 0,1 cm par seconde, B 1 cm par seconde, C 10 cm par seconde, D 100 cm par seconde. دونك قلنا بلي هو الجواب الصحيح هو 1 و 10. السؤال الموالي. une particule de 1 mm
de diamètre va uniquement sédimenter. Donc, on dit 1 mm sédimentation. Donc, هذا المجال. Si la vitesse de courant d'eau est 2, إمتى غتسيديمونطا هو حدا هنايا فاش 1 سنتيمتر بار سكوند. فتنا 10 راه غادي تولي ترونسبورتي، ما بقاش غادي تولي سيديمونطي. دونك الجواب غيكون فقط هو 1 سنتيمتر بار سكوند، هو هذا اللي هو بي. فوالا، وهكذا نكونوا سالينا تصحيح ديال الفرض الثاني. نتمنى لكم التوفيق ونشوفكم في الفيديو المقبل ان شاء الله.